بيقولوا ما بيسوى نقعد بالشمس. بس في أحلى من الشمس. بيقولوا كترة الأكل بتضر. بس في أحلى من الأكل. بيقولوا ما لازم نتأخر بالليل. بس في أحلى من السهر. بيقولوا بعدوا عن الخلافات. بس في أحلى من الديمقراطية. بيقولوا تجنبوا لبنان. ليش في أحلى من لبنان؟